كان كل شيء مختلف فجر 2 عام 1990. السماء ليست التي تعرفها الكويت، والأرض تغزوها جحافل الظلام، والبحر مال إلى سكون أمواجه بعد أن أصابته يد الغدر من الجار، وبين الناس شاع الذعر والخوف. أرض الصداقة والسلام أصبحت محتلة من قبل عدو غاشم لا يرحم ولا يكل من ظلمه، فخيم الحزن على بلد الوئام. ففي ساعات الفجر الأولى في 2 عام 1990 بدأت حكاية المأساة، حيث اجتاحت القوات العراقية الغاشمة أراضي الكويت في عدوان غادر استهدف احتلال البلاد بالقوة وسلبها حريتها، وحاول القضاء على الشرعية متبع أبشع أساليب القتل والاعتقال والتعذيب بحق المدنيين، وقصف المواقع المدنية والعسكرية، ونهب الممتلكات وترويع الآمنين. ورغم قساوة الحدث فإن الشعب الكويتي أثبت للعالم أجمع أن حب الوطن لا يهزم، وأن الإيمان بالشرعية والوحدة الوطنية أقوى من كل قوة غاشمة، فالوطن لا يمحى. وصوت الكويتيين لم يخفت، بل دوى في كل مكان يطالب بالحق ويستصرخ العالم لنجدة أرض السلام. وقد تجلت أروع صور التضحية والبطولة في مقاومة الاحتلال وفي وقوف الشعب خلف قيادته الشرعية، فيما بزغ نور المقاومة الكويتية لتوجيه ضربات موجعة للقوات الغازية، وبث الذعر والرعب في نفوس عناصرها، ورفع معنويات الشعب الكويتي وحمايته، وتوجيه رسالة للخارج مفادها أن الشعب الكويتي يرفض الاحتلال العراقي الغاشم. ولا ينسى التاريخ الدور المهم والفاعل للمرأة الكويتية في التصدي للمحتل العراقي. سجلت المرأة الكويتية ملحمة تاريخية في الذود عن تراب الوطن، وشاركت في المقاومة بكل صورها، وتوصيل المؤن والأسلحة لرجال المقاومة، وحتى المشاركة في العمليات العسكرية وأسر جنود العدو وصولا إلى تحرير البلاد. بدورها بذلت القيادة الحكيمة للبلاد حينذاك جهودا جبارة من أجل حشد التأييد العربي والدولي للوقوف مع قضية الكويت العادلة، إضافة إلى اتخاذ الإجراءات الكفيلة بتحرير البلاد وسيادتها وعودة الأمن والأمان إلى ربوعها. وصل خبر الغزو الغاشم إلى أروقة مجلس الأمن الذي اجتمع وأصدر بالإجماع القرار رقم 660 الذي دان فيه الغزو، وطالب بانسحاب جميع القوات العراقية الغازية من الكويت فورا ومن دون أي شروط. وتطبيقا لقرارات مجلس الأمن الدولي، توافدت قوات عربية ودولية إلى الأراضي السعودية لتشكل التحالف الدولي لتحرير الكويت من القوات الغازية، حتى تم ذلك في فبراير عام 1991 في عملية عاصفة الصحراء، لتعود الكويت حرة أبية ويعود علمها مرفوعا خفاقا. وها نحن اليوم نعيش في وطن مزدهر آمن كريم تحت راية وقيادة حضرة صاحب السمو أمير البلاد الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه، وسمو ولي العهد الشيخ صباح خالد الحمد الصباح حفظه الله، ونستمد منهما العزم لنكمل المسيرة وننقل دروس الماضي لأجيال المستقبل، ونجدد العهد والولاء لهذا الوطن الغالي.